على مهلك، هذا الطرد لإلي. هذا الطرد بيكون إلي لأنه أنا اللي طلبته. أنت شو بدك فيه؟ أنت أكيد طلبتيه مشان كومال، ما هيك؟ ليكي أنا هلأ رح أنصحك نصيحة مهمة. كومال حتى لو اتبعت حمية غذائية ما رح تصير رشيقة. خلي نصيحتك لحالك، أنا اللي طلبته، ماشي؟ ليكي لافينا، بعتذر منك لأني ما بحب شارك أغراضي مع حدا بنوب. أنا يلي طلبت الطرد، وأكيد بس أنا رح أستخدمه. هاد أنا يلي طلبته مو أنت، يفضل تعطيني إياه وإلا. وإلا شو؟ بالويندر بكفي لعب، ماشي؟ لعب؟ مين عم يلعب؟ أنا طلبته لهذا الطرد واليوم وصل. كل شي رح يتوضح بعد دقيقة، بس خليني أشوف الوصل بالأول. اتركي من إيدك، هذا الطرد لإلي، قيمي إيدك. اتركيه بقى. شايف قديش طالبتي شاطرة؟ ايه شفت قديش شاطرة بسرقة الأغراض. أنت لازم تعلميها الفرق بين المصارعة واللي عملته. بس كيف رح تعلميها وأنت فاشلة أكثر منها؟ لا قيمي اهدي إيدك. شوي بس. اهدوا شوي. تفضلي مدربة، أنا لقيت هذا الوصل موجود على الصندوق وبظن اسمك مكتوب عليه. ما لازم نتقاتل كرمال شغلة صغيرة مثل البروتين، وكمان نحن فينا نتقاسمه هالمرة، والمرة الجاية منزيد الكمية. تفضل خد رانا، رح روح وأعطي لك. أنت اتهمتها لطالبتي بالفشل مثلي مو؟ لا استنى مدرب، خلاص اتركها. شفتي خالتي؟ الصراحة هنن بيعرفوا يلي عم يعملوه. كومال ولافينا أذكياء كتير، لازم نعمل شي لنعلم كومال درس. ما في داعي للقلق بنوب يا بينكي، بس نحن لازم نحط ايدينا بايدين بعض ونتعاون، وهيك ما في حدا رح يقدر يوقف بوجهنا. بس انتظري، رح نجبرها تترك المصارعة. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.